نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، قال الشيخ: وصلاة الكسوف للشمس وصلاة الخسوف للقمر. هذا اصطلاح الفقهاء هو الأشهر عند الفقهاء، أنهم جعلوا الكسوف للشمس وجعلوا الخسوف للقمر. وأما عند اللغويين فإن الأصح كما قال النووي أن كلمة الكسوف والخسوف تستعمل فيهما، يعني جاز أن نقول خسوف وكسوف الشمس، وجاز من ناحية اللغة أن نقول أيضا كسوف وخسوف القمر. إذن الأصح عند أصحاب اللغة أنهما يستعملان فيهما، أي في الشمس والقمر. والأشهر عند الفقهاء أن الكسوف يختص بالشمس، وأن الخسوف يختص بالقمر. وصلاة الكسوف سنة مؤكدة، لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أمر بالصلاة عند حدوث هذه الآية. فإن فاتت هذه الصلاة لم تقضى، أي لم يشرع قضاؤها. ليه يا جماعة؟ لأن هذه الصلاة إنما تعلقت بوقت بعينه، تعلقت بظاهرة بعينها، وهي حدوث الكسوف أو الخسوف. فإذا انكسفت الشمس أو انخسف القمر فوقت الصلاة باق، صلي. وإذا ما انتهت هذه الظاهرة إذن لا علاقة بعد انتهائها بالصلاة، ما في الصلاة، وبالتالي لا تقضى، ليس عليها قضاء، لأن وقتها فات. قال صاحب الكتاب: ويصلى لكسوف الشمس وخسوف القمر ركعتين، يحرم بنية صلاة الكسوف أو الخسوف. ثم بعد الافتتاح والتعوذ، لأن دي صلاة بنطبق عليها أحكام الصلوات، يقرأ الفاتحة ويركع، ثم يرفع رأسه من الركوع، ثم يعتدل، ثم يقرأ الفاتحة ثانيا، ثم يركع ثانيا أخف من التي قبله، يعني يركع ركوع أخف من الذي قبله، ثم يعتدل ثانيا، ثم يسجد السجدتين بطمأنينة في الكل،
ثم يصلي ركعة ثانية بقيامين وقراءتين وركوعين واعتدالين وسجودين، وهذا معنى قوله في كل ركعة منهما. خلي بالكم بقى معايا في الكلام. أول حاجة يا جماعة هو قال يقرأ الفاتحة وبعدين يركع وبعدين يعتدل ثم يقرأ الفاتحة كمان. يبقى كم قيام؟ 2. فيهما قراءة. كم ركوع؟ ركوعين. كده يا جماعة؟ طيب هذه الكيفية بداية قبل أن نتكلم عن هذه الكيفية بنقول أنه اكتفى بقراءة الفاتحة. ماشي يا جماعة؟ وهذا أدنى ما يفعله المرء، هو يتكلم عن أقل ما يفعله المرء في الصلاة، ثم بعد ذلك سيتكلم عن الأكمل في القراءة، لأن الفاتحة ركن فرض من فرائض الصلاة لا يجوز للمصلي أن يتركها، وإن تعمد الترك تبطل الصلاة، وإن تركها نسيانا فإن عليه أن يأتي بها. يرجع ثاني يقول لك يعني لابد من تدارك قراءة الفاتحة. طيب هذه الصفة وهذه الكيفية التي ذكرها صاحب الكتاب وردت عن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث ابن عباس الموجود في البخاري ومسلم. يبقى صفة الصلاة بهذه الكيفية وردت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وورد أيضا عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه ركع 3 ركعات. الركوع كان 3 مرات والاعتدال من الركوع 3. وورد عنه 4 كما ورد في صحيح مسلم. علشان كده نرى ان ابن المنذر ونرى ابن خزيمة وكذلك الخطابي اللي هم جمعوا بين الفقه والحديث ذهبوا إلى هذا المعنى، وعلقوا الركوع وعدد مرات الركوع باستمرار الظاهرة. قالوا لأن الظاهرة إذا استمرت نكتر في الركوع والقيام والقيام حتى تنجلي، فقالوا 3 وقالوا 4 وقالوا أزيد، كل ذلك وارد. ولكن المذهب عندنا المعتمد في المذهب اعتماد رواية ابن عباس في انهم كم ركوع يا جماعة؟ ركوعين، في كون الركوع ركوعان. طيب المذهب على أنه يسر في كسوف الشمس، يسر في القراءة. عند القراءة تكون على الإسراء في صلاة الكسوف، ويجهر في صلاة خسوف القمر. يبقى علقوا القراءة بالوقت. الصلوات النهارية هنصلي فيها هي يا جماعة سرا، والصلاة الليلية نصلي فيها جهرا. سبب هذا الكلام عندنا ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم الجهر في رواية عائشة، والإسرار في رواية ابن عباس وفي رواية سمرة. يبقى ورد عن النبي القراءة في صلاة الكسوف والخسوف الجهر والإسرار. فالجمع بين الروايات مقدم على الترجيح. خلي بالكم يا جماعة، القاعدة الترجيحية عندنا في المذهب إذا تعارضت النصوص فنقدم الجمع على على إهمال بعض الأدلة. عشان كده في مسألة البول
في استقبال أو استدبار القبلة، جمع المذهب بين الأحاديث. الحديث الأول أن النبي نهى عن ذلك، الحديث الثاني أن النبي فعل ذلك في بيته، وأخبر بذلك ابن عمر أنه رآه قد استدبر القبلة. إذن عندنا أحاديث ظاهرها الطعام، فعل ونهى. ادعى بعض أهل العلم أن هذا الفعل من خصوصيات النهي، الخاص بالنهي، وأن النهي يتعلق بالأمور، ولكن ادعاء الخصوصية يحتاج إلى دليل. عشان نقول أن هذا خاص بالنبي يبقى لازم فيه يا جماعة دليل، وإذا انعدم الدليل فيبقى الأمر على عمومه، يعني يتعلق بالأمة. عشان كده الجماعة الشافعية أخذوا بقول ابن عمر لأنه جمع بين الأدلة، والقاعدة الترجيحية بتقول لنا يا جماعة إعمال الأدلة أولى من إهمال بعضها، لازم تجمع. إن استطعت الجمع قلت بذلك، وإلا نذهب إلى الترجيح. والترجيح بيبدأ الأول، إذا علمنا التاريخ يبقى المتأخر ناسب للمتقدم، ما عرفناش بنرجح قول على قول أو دليل على دليل. إذا لم نستطع الترجيح الأدلة بتتهاوى ونمسك بالأصل، نترك الأدلة إلى الأصل في المسألة، وهذه قضية تكاد تكون غير موجودة إلا في فتوى بعض الصحابة. هنتكلم عنها. يبقى عندنا جمع بين القولين، وقال يحرم في الصحراء ويجوز في البنيان. يعني إذا قضى المرء حاجته في مكان أعد لذلك، إذا جاز الاستقبال وجاز الاستدبار. أما إن كان في الصحراء ولا حائل بينك وبين القبلة، يبقى على طول يحرم هذا. عبد الله بن عمر يمكن أناخ بعيرا تطبيق العمل، وجلس يقضي حاجته، فلما اعترض عليه واحد قال ألسنا قد نهينا، فبين أن الحكم إن كان بينك وبين القبلة حائل فلا حرج، وإن لم يكن ثبتت الحرمة أو ثبت ذلك. ده اسم الجمع بين الأدلة، وهذا مقدم عندنا في الترجيح، مقدم عندنا، وبعض أهل العلم قدم الترجيح على الجمع. إذن الجمع بين الروايات المتعارضة من حديث عائشة أن النبي قرأ فجهر، وبين قول ابن عباس وقول سمع أن النبي قرأ فأسر، فالجمع بين ذلك إنما نرجعه إلى الأصل في القراءة. الأصل ارتباط الصلاة بالواقع، فإن كانت الصلاة نهارية يبقى الإسراء، وإن كانت الصلاة ليلية يبقى الجهر. حتى أن أهل العلم أو عندنا في المذهب في اختلاف في مسألة إذا أراد أن يقضي صلاة نهارية ليلا أو يقضي صلاة ليلية نهارا. يعني الرجل ده قام الظهر مثلا أو قام قبل الظهر قليلا ولم يصلي الفجر، هل يصليها جهرا أو يصليها سرا؟ فبعض من قدم العلاقة الزمنية بين النهار والليل قال يقضيها سرا، لأن وقتها تصلى الصلاة سرا، من وقتها وقت نهار. وأما من أراد أن يقضي صلاة العصر ليلا بعد المغرب مثلا، بعد دخول وقت المغرب وغروب الشمس،
فبرضه اختلف منهم من قال أننا نثبت أن هذه الصلاة صلى ليلا فيجهر بها، يبقى نصليها بالليل يبقى في جهر، مع أنها شرعت سرا. البعض الثاني تمسك بأصل الصلاة، فإن كانت الصلاة تصلى سرا صلاها سرا دون الالتفات إلى الوقت، وإن كانت وجبت هذه الصلاة ويسن فيها الجهر تصلى جهرا حتى وإن كان الوقت وقت إسراف. مفهوم يا جماعة؟ دي مسألة من المسائل. طبعا هو رجح بعض أهل العلم أن الصلاة تقضى على الهيئة التي وجبت عليها، خلاص يبقى على الهيئة بتاعتها، إذا كانت إصرار يبقى إصرار، إذا كانت جهر يبقى جهر، وقدم هذا القول. ولكن زي ما قلنا إذا لم تثبت أو إذا لم يثبت لهذه الصلاة حكم معين ثبت فيها الجهر وثبت فيها الإسرار، يبقى هنعتمد القولين ونقول أن هذا في شأن النهار وأن هذا في شأن يا جماعة الليل. وكسوف الشمس يحدث بالنهار يبقى الإسرار، وخسوف القمر يحدث ليلا يبقى يا جماعة الجهر. طيب، قال الشيخ في كل ركعة منهما قياما، خلاص يطيل القراءة فيهما. يبقى هنا بيتكلم عن الأكمل. طب فوق لما قال لنا يقرأ الفاتحة ويركع يبقى يتكلم عن الأدنى الذي من جاء به صحت صلاته. إنما هنا بيتكلم عن الأكمل. يعمل إيه يا جماعة؟ في القيام الأول بعد قراءة الفاتحة يطيل القراءة كما سيأتي. وفي كل ركعة ركوعان يطيل التسبيح فيهما دون السجود، فلا يطول في أحد وجهين، ولكن الصحيح أنه يطول أيضا السجود نحو الركوع الذي قبله. هذا ما صححه النووي. هنا الشيخ إنما يتبع النووي في ترتيبه. لماذا؟ لأنه لم يرد التقصير والتطويل، ولكن ورد في الأدلة العامة أن النبي كان إذا سجد أطال نحو الركوع، يعني زي الركوع. وهذا ما جعل من يعتمد أو من يصحح مساواة السجود بالركوع. طيب، إذن الإطالة في القيام وفي الركوع وفي الجماعة وفي السجود. طيب، في القراءة يقرأ ما شاء، ويستحب له أن يقرأ كما في صلاة العيد. طيب، نفترض يا جماعة أن الكسوف قلنا إذا انقضى الكسوف خلاص ما في الصلاة. طيب، أنا جيت وأدركت مع الإمام ركعة وسلم الإمام وانجلت الشمس أو انجلى القمر، فهل تبطل الصلاة؟ أقضيها كامل طالما دخلت إلى الصلاة وما زال هناك مقتضى للصلاة في كسوف أو في خسوف. فإذا انجلت الشمس وأنا ما زلت في الصلاة أكمل. ماشي يا جماعة؟ هكمل الصلاة. طيب، مسألة تانية، أنا لما أدرك الصلاة مع الإمام على مبسوط المسجد وجدت أن الإمام قد انتهى من صلاته، هل يشترط في هذه الصلاة جماعة؟ لا.
الصلاة التي نشترط فيها الجماعة هي صلاة الجمعة ما ينفعش أصليها فرادى، لازم جماعة. إنما صلاة العيد جاز أن أصليها منفرد، جيت لقيت الإمام خلص حصل. الكسوف والخسوف أيضا تصح من منفرد، من رجل، من امرأة، تصح من مسافر، من عبد، كل دي تصح. عشان كده المرأة ذات الهيئة اللي هتلاقوا لما تمشي يعني تخلي الناس يلتفتوا للجميلة التي لها هيئة مستحسنة لدى الناس، هذه تمنع من الخروج إلى صلاة الجماعة، ولكن يصح لها أن تصليها في بيتها، ولكن لو خرجت في ثياب لا تعرف، ثياب بذلة، يعني ثياب كده مش ثياب شهرة ولا ثياب مثيرة للنظر، فلا حرج لأنها لم تصبح من ذاتها. المرأة العجوز جاز أن تصلي خلف الإمام. طيب أنا دلوقتي يا جماعة قلت دخلت لقيت الإمام قد انتهى أصلي. طيب عندما علمت أن الكسوف وذهبت علشان أصلي الكسوف مع الإمام، اكتشفت أن هذا الكسوف بدأ ينجلي، ولم ينجلي بالكلية، ولكن ما زال هناك جزء لم ينجلي عنه الكسوف. هل يجوز لي الصلاة؟ نعم يجوز، لأن المقتضى ما زال موجودا، السبب ما زال موجود، إن الكسوف هذا أو الخسوف ربما كان كليا أو كان جزئيا يصلي. مفهوم يا جماعة؟ طيب، ثم يخطب الإمام بعد الصلاة، هيصلي ركعتين، ثم بعد ذلك يبدأ في الخطبة. وإحنا قلنا يا جماعة أن الكسوف والخسوف ليس لهما وقت محدد، ولكنهما يتعلقا بظاهرة أن الكسوف أو الخسوف حدث بالليل أو النهار، فهذا هو وقت الصلاة، فإذا زال لا تقضى خلاص انتهينا. طيب، يخطب الإمام. قبل الكلام عن الخطبة ورد قول الداعي إلى الصلاة أن الصلاة جامعة، يبقى صح أن رجل من المسلمين نادى أن الصلاة جامعة وتصلى في المسجد، لا حرج، ويقال أو تقال كلمة الصلاة جامعة. قلنا أن بعض أهل العلم أخذ هذه الرواية ونقلها إلى كل تجمع لم يشرع فيه الأذان، قال إن كلمة الصلاة جامعة إنما تشرع في كل صلاة يتجمع إليها الناس ولم يشرع فيها أذان، يعني الجمعة فيها أذان، العيدين ما فيهاش أذان، يبقى لو أنا قلت الصلاة جامعة لا تعد بدعة. اعتدنا أن لا نقول يبقى ما تفعلهاش عشان لا تحدث مشكلة، إنما وجدت أن بعض الناس يقولها خلاص لا حرج في ذلك. يبقى كل صلاة لم يشرع فيها آذان أخذ بعض أهل العلم كلمة الصلاة جامعة من صلاة الكسوف والخسوف ونقلها إلى هذه الصلاة، كصلاة العيدين، كصلاة القيام، كصلاة الاستسقاء، فهذا موجود ومسطر قياسا. يبقى دليل المسألة القياس.
ولكن إن وجدنا الناس يفعلون من غير هذه الكلمة فلا داعي لخوف حتى لا نحدث فتنة. لأن أسهل حاجة النهاردة الناس يتدابروا ويتخانقوا ويتقاطعوا ويتحزبوا لأمور يعني هي من الهيئات أو هي من الصلاة. طيب بكمل. ويخطب الإمام بعدهما أي بعد صلاة الكسوف والخسوف خطبتين. هل في نص من خطبتين قياس يا جماعة كخطبتي الجمعة؟ وده زي ما قلنا المرة اللي فاتت أن العلماء أو جمهور العلماء غالب العلماء قاسا صلاة العيد أو خطبة العيد على الجمعة في كونهما كم خطبة يا جماعة؟ في كونهما خطبتين. يبقى أيضا هنا في الخسوف والكسوف خطبتين كخطبة الجمعة في الأركان والشروط. يحث الناس في الخطبتين على التوبة من الذنوب وعلى فعل الخير من صدقة وعتق ونحو ذلك. ويسن أو يسر بالقراءة في كسوف الشمس ويجهر بالقراءة في خسوف القمر. وتفوت أي تنتهي صلاة الكسوف بانجلاء الشمس. وللمنكسف يعني للقمر للانجلاء الثاني. وتفوت صلاة كسوف الشمس بالانجلاء للمنكسف. وتفوت صلاة كسوف الشمس بالانجلاء للمنكسف وبغروبها كاسفة، يعني الشمس تنتهي هذه الصلاة بسببين أو بحالتين أو في حالتين. الحالة الأولى أنه ينجلي هذا الكسوف وتظهر الشمس ثانية خلاص جارية، أو أن يستمر هذا الأمر إلى الغروب، أو أن يستمر إلى إيه يا جماعة؟ إلى الغروب. وتفوت صلاة كسوف القمر بانجلاء القمر وبطلوع الشمس لا بطلوع يا جماعة الفجر. خلي بالكم. ولا بغروبه كاسفا فلا تفوت الصلاة. لما تنكسف الشمس خلاص يا إما تنجلي فتنقضي الصلاة يا إما إلى أن ينتهي أو إلى وقت الغروب، يبقى كل ده وقت ممتد للصلاة. وبالنسبة للقمر نفس النظام، إما أن ينجلي وإما أن الوقت يمتد إلى طلوع الشمس، إلى طلوع الشمس لا طلوع الفجر، إلى طلوع الشمس. ولا بغروبه كاسفا فلا تفوت الصلاة، يعني الصلاة ممتدة طوال هذا الوقت، طوال هذا يا جماعة الوقت. نعم. ولا من ضمن الأشياء التي لا تفوت الصلاة ولا بغروب، حتى لو غربت الصلاة لا تفوت الصلاة. إذا غربت الشمس القمر، يعني لو طلع الفجر ولم تأتي أو لم يشرق، لم تشرق الشمس، لأن بشروق الشمس انتهى الأمر، ولا يظهر القمر في المعتاد خلاص. يبقى معنى ذلك لو بدأ قمر الشمس في الغروب خلاص انتهت وانتهت مدة الكسوف. نعم. ولا بغروبه خاصفا فلا تفوت الصلاة. ولا بغروبه خاسفا فلا تفوت الصلاة، أي أن الصلاة تمتد معنا خلاص كده، تمتد معنا في حالة الشمس إلى غروبها،
تمتد معنا في حالة القمر إلى يا جماعة إلى الشمس. هذا استطراد أو محاولة توضيح إن لو الفجر ظهر فهل معنى ذلك أن القمر أن هذا وقت انتهاء صلاة الخسوف بالنسبة للقمر؟ نقول لا، ولكن يمتد معنا إلى الدين. لو نسي ركوع من الفراغ على الأولى ثاني، لو نسي ركوع من الركعة الأولى، لو نسي ركوعا يبقى الركوع من الركعة الثانية يكمل الركعة الأولى، ثم بعد انتهاء الإمام يؤمن كالصلوات بعد كالصلاة. نعم، احنا بنقول لو نسي أي ركن من الأركان يبقى الاتيان به في الركعة الثانية مكمل للركعة الأولى، والزيادات ما بين النسيان إلى أن يأتي بها في الركعة الثانية بعض الوقت، ثم يكون ليأتي بالجد. من قال أنها تصلى بركعتي العيد هو قول الحنفية، ومن قال بقولهم أفضل برواية، ولكن الروايات الثابتة في حديث عائشة وفي حديث ابن عباس الصلاة بالكيفية المعروفة، سواء كان ركوعين أو كان أكثر، وهذا هو المعمول. فأنا أصلي على هيئة حددها النبي صلى الله عليه وسلم، فكل ذلك الركوع الأول والركوع الثاني والقيام الأول والقيام الثاني هذه أركان، فمن تركها عاملا تبطل الصلاة على المذهب الذي، ومن تركها ناسيا يبقى يتدارك الركن، لازم يأتي به، فإن كان في الركعة الأولى وأتى به في الثانية يبقى كده كملت الركعة الأولى وعليه أن يأتي بركعة جديدة. وإن كان النسيان في الركعة الثانية ولم يتذكر إلا بعد أن سلم الإمام يأتي بركعة كاملة، يأتي بركعة كاملة. هل يسجد بالسهو أو لا يسجد؟ هذا معنى بعد الركوع نعم، في كلا الأمرين، في الاثنين يقول سمع الله لمن حمده. ماشي يا جماعة؟ طيب، فصل في أحكام صلاة الاستسقاء. الاستسقاء أي طلب السقيا من الله تعالى، وهذه ربما كانت بالدعاء أو كانت بالصلاة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر جاءه من طلب منه ذلك فدعا الله تعالى، فجاز بالدعاء وجاز بالصلاة. ووقت صلاة الاستسقاء اختلف فيه العلماء، فبعضهم قال وقت صلاة العيد، يعني وقت صلاة الاستسقاء ووقت صلاة العيد بعد ارتفاع الشمس قدر الرمح. القول الثاني وهو الذي قال فيه النووي هو الأصح، أن وقت الصلاة لا يختص بوقت محدد، فجاز أن نفعلها ليلا أو نهارا، ولكن مع مراعاة أنها لا تؤدى في أوقات الكراهة، لا تؤدى في أوقات اللي يا جماعة الكراهة. طيب، صلاها النبي صلى الله عليه وآله وسلم، عشان كده قالوا وصلاة الاستسقاء مسنونة، أي وردت عن النبي صلى الله عليه وسلم لمقيم ومسافر عند الحاجة من انقطاع غيث أو ماء عين أو قلة ماء نهر. يعني مش شرط انقطاع السماء بس يا جماعة، موارد المية هي كانت
حصل في مصر الحقيقة منذ أمد سنوات مش طويلة، وبدأت المياه في الحبشة تقل، ما نزلتش المطر. ودعا شيخ الأزهر في ذلك الوقت الشيخ جاد الحق إلى صلاة الاستسقاء، وصلى المسلمون في يوم الجمعة صلاة الاستسقاء بعد صلاة الجمعة، وما هي إلا أيام قليلة وانهمر المطر ونزل نزولا شديدا على السودان وعلى الحبشة، وارتفع ماء النيل بمنسوب لا يعرف كم. هذه صلاة سوليت في مصر، معرفش منكم من حضر ومن كان بها. طيب، يبقى عند انقطاع غيث مطر أو عين ماء، يبقى موارد المية كلها نهر إلى آخره. وتعاد صلاة الاستسقاء ثانيا وأكثر من ذلك إذا لم يسقوا حتى يسقيهم الله تعالى. يعني هنا يجوز تكرار الصلاة. ليه؟ لوجود السبب. خلي بالكم من الكلام. طالما العلة ما زالت باقية فإن الحكم يرتبط بها وجودا وعدما. حصل نزول المطر خلاص مش هنصليها تاني. ولكن إذا لم يحدث ما زال الأمر قائم والسبب موجود والعلة موجود، يبقى تصلى مرارا. فيأمرهم الإمام ندبا لا وجوبا. خلي بالكم من المعاني، لأن التشريع إنما يكون في بيان الوجوب وغيره من قبله، وأن هذا الأمر الذي هو على وجه الندب إنما يستفاد من الأدلة العامة. أنت دلوقتي بتطلب السقيا من الله تعالى، يبقى حالك حال إيه؟ حال ذل وتوبة وتضرع إلى الله تعالى وتقديم الأعمال الطيبة من صيام وصلاة وصدقة إلى غير ذلك. عشان كده قال فيأمرهم ندبا الإمام ونحوه عن العلماء بالتوبة إلى الله سبحانه وتعالى، لأن المطر ربما انقطع لذنب فعل. الناس بيفعلوا ذنوب فلا بد لهم من توبة، فيلزمهم امتثال أمره سبحانه وتعالى، أو يلزمهم امتثال أمر الإمام بالدعوة إلى التوبة، كما أفتى بذلك النووي. والتوبة من الذنب واجبة أمر بها الإمام أو لم يأمر، لأن الله تعالى أمرنا بالتوبة. توبوا إلى الله توبة نصوحا. توبة أمر، فإذا أمر الإمام بها بالتوبة هذه على وجه الوجوب. من الذي أوجبها؟ الشافعي. فالأمر الواجب إنما إذا أمر به الإمام فإن أمره واجب، لأن السبيل إلى تحقيق واجب يكون يا جماعة واجب. عشان كده قالوا إيه؟ قالوا قاعدة جميلة. التسمية يا جماعة على أمر مسنون أو على أمر واجب حكمه أنه سنة، لورود النص الثاني. نقول بسم الله الرحمن الرحيم أو بسم الله على الوضوء على الأكل، كل هذا يدخل في معنى المسنون. ماشي كده؟ طيب، هل التسمية على الأمر المكروه أو على الأمر الحرام يأخذ نفسه؟ واحد بيشرب خمرة يقول بسم الله، ينفع كده؟ يصح هذا؟ فقال أن التسمية على المحرم محرم، وأن التسمية على الأشياء المكروهة حكمها أنها مكروهة. إنما التسمية على الأشياء الواجبة
وعلى الأشياء المسنونة وعلى الأشياء المباحة تسن لعموم الأدلة. طب تقول لي ما نيجي نطبق القاعدة، أنت قلت التسمية على المحرم محرمة، طب التسمية على الواجب على الأشياء الواجبة لماذا لا تكون واجبة؟ لأن النص جاء بسنيته، النص جاء أنها سنة، إذا تكره على الأمور المكروه وتحرم على الأمور المحرمة. إذا دعوة الإمام في ذاتها للناس بالتوبة واجبة. هل وجوبها لأنه أمر؟ لا، لأن الله هو الذي يا جماعة أمر بذلك. وكذلك يأمرهم بالصدقة لتسن، لأن الصدقة حكمها الشرعي يا جماعة سنة. والخروج من المظالم للعباد واجبة. أنا كنت سرقت منك مال، يبقى الإمام بيأمرني بذلك على وجه الوجوب لأن الله أمرنا بذلك. ومصالحة الأعداء وصيام 3 أيام. تقول لي 3 أيام حرام، لأن في عندنا أحاديث أن دعوة الصائم لا ترد. إذا نأمره بذلك، نأمره بالصيام وقبل ميعاد الخروج، قبل 3 أيام قبل ميعاد الخروج، فيكون به أو بالعيد لما نيجي نعد 3 صايم، ويبقى اليوم الطلوع هو اليوم يا جماعة الرابع. طبعا الإكثار من الصيام، يبقى الإكثار من الدعوات، الإكثار من التوبة، الإكثار من الخروج من المظالم، ثم يخرج بهم في اليوم الرابع. ما هم جميعا صائمين، يبقى صياما غير متطيبين ولا متزينين، بل يخرجون في ثياب بذلة بكسر الباء وتسكين الذال. الذال عندنا ساكنة وفتح اللام. بذلة هي ثياب المهنة، وهي ما يلبس من ثياب المهنة وقت العمل. طالما الواحد بيشتغل فبيلبس ثياب متواضعة غير الثياب التي يتزين بها تبقى فاخرة. في ثياب بذلة واستكانة أي خشوع، وتضرع أي خضوع وتذلل. ويخرجون معهم الصبيان والشيوخ والعجائز والبهائم، لأن الحال يتناسب معاه. أنت في حال تضرع إلى الله تعالى، في حال ذل مع الله تعالى، تطلب أن يأتينا بالغيث. ويصلي بهم الإمام أو نائب الإمام 2 كصلاة يا جماعة العيد. يعني كم ركوع واحد، كم سجود، السجودين بتوعه. نعم، تصلى في الخلاء، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كانوا يحملون منبر إلى المصلى، يبقى يطلعوا فيه، لأن العدد كبير، فيها بهائم وفيها صبيان وشيوخ وعجائز ورجال ونساء، عدد ضخم، فالمسجد لا يحتمل مثل هذا. وإن صليت في المسجد صحت، لو صلوها في المسجد صحت. لسه يصلي بهم الإمام 2 كصلاة العيدين في كيفيتهما من الافتتاح والتعوذ والتكبير 7 في الركعة الأولى و5 في الركعة الثانية، ودي اتكلمنا عنها في صلاة العيد. قلنا أن الأثر موقوف وفيه ضعف، والأولى أن نكبر أو أن نقدم بأي تقديمة محلها هذا المكان برفع يديه. يعني إلى هناك برضو في العيد قلنا التكبير في الركعة الأولى 7 وفي الثانية 5، وقلنا أن هذا النص الذي ورد قول التابعي فله حكم الانقطاع وحكم الإرسال وهو ضعيف، ولكن هذا من باب موافقة المقام، يعني تقديم الخطبة المقدمة توافق الحال،
فعشان كده هنا قالوا والتكبير 7 والتكبير 5. ثم يخطب ندبا خطبتين كخطبتي العيدين في الأركان، خطبتي الجمعة في الأركان وغيرهما، ولكن يستغفر الله تعالى في الخطبتين. ليه؟ لأن المحل محل استغفار وتضرع، بدل التكبير في أول الخطبتين. هنا لما جيت في الصلاة حطيت الصلاة على الايه؟ على الخطبة. معلش لم يرد في كيفية التكبير، خلاص، فهو قاسها على صلاة العيد. عشان كده قال كركعتي صلاة العيد، قاسها على العيدين، فكان التكبير في الأولى والثانية. طيب، قلنا ثم يخطب ندبا كخطبتي العيدين في الأركان وغيرهما، ولكن يستغفر الله تعالى في الخطبتين بدلا من التكبير، لأن المحل محل استغفار وتضرع إلى الله تعالى. يفتتح الخطبة الأولى بالاستقبال 9 وفي الثانية 7، وتكلمنا عن دي عند الكلام عن صلاة العيد. وصيغة الاستغفار: أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. وتكون الخطبتان بعد الصلاة، أي بعد الركعتين. يحول الخطيب رداءه فيجعل يمينه يسار، يعني الجلباب هذا مثلا أو القميص في جزء يمين وشمال، بيخلي الجزء اليمين مكان الشمال والشمال مكان اليد اليمين. يبقى ده اسمه ايه؟ تحويل الرداء. وأعلاه أسفله، يبقى الأعلى بيطلع، فإذا تحول هذا الأمر. ويحول الناس أرديتهم مثل تحويل الخطيب، يعني هنا كلها تدل على التضرع وعلى الذل بين يدي الله تعالى. ويكثر من الدعاء سرا وجهرا، وحيث أسر الخطيب أسر القوم بالدعاء، وحيث جهر أمنوا على دعائه. ويكثر الخطيب من الاستغفار، ويقرأ قول الله تعالى: استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا، أي سورة. وفي بعض النسخ الزيادة دي لم تثبت، ضعيفة، هنقرأها لأن فيها معاني طيبة جدا. يدعو بدعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم اجعلها سقيا رحمة ولا تجعلها سقيا عذاب، لا محق ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم على الضراب يعني والآكام ومنابت الشجر وبطون الأودية، اللهم حاولينا لا علينا، اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا يعني ينبت الخصب الكلى في الأرض، سحا عاما أن يشمل جميع الأراضي، غدقا مطبقا أو طبقا يعني مطبق، مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهل والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع، وأنزل علينا من بركات السماء، وأنبت لنا من بركات الأرض، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، وإذا نزلت الأمطار يغتسل من الوادي إذا سال، ويسبح للرعد والبرق. انتهت الزيادة وهي لطولها
لا تناسب حال المتن من الاختصار. يقول السبب ان بعض الروايات او بعض النسخ لم تذكر او لم يذكر هذا الدعاء بطوله لانه يتناسب مع الكتب الكبيره ليس الصحيح. هذا الحديث يا جماعه حديث ضعيف ومرسل، حديث مرسل وحديث ضعيف، ولكن هو يناسب الدعاء في هذا المكان لما فيه من معاني عظيمه تتناسب مع هذا المكان. طيب هنقف لغايه هنا النهارده، ويبقى الاسبوع الثلاث ان شاء الله تعالى هنتكلم عن صلاه. نعم. لماذا لا يصلي صلاه الصبح وقت القراءه ولا السبب المقدم؟ لأن الاستسقاء وقتها غير محدود، مش محدد الوقت. يعني احنا عندنا دلوقتي